Good afternoon, everyone. Welcome to this official pre-match press conference. مرحبا بكم في الندوة الصحفية الرسمية لما قبل المباراة، مباراة رقم 108. رابطة أبطال إفريقيا توتال إنرجيز بين فريق شباب بالوزداد الجزائري والأهلي المصري. Welcome to this official pre-match press conference. Match number 108. Champions League Total Energies between شباب بالوزداد from Algeria and الأهلي SC from Egypt. We have the pleasure to have with us the coach of الأهلي, Mr. Marcel Koller. Coach, good afternoon. Welcome. And also لاعب رامي ربيعة. رامي مساء الخير. مرحبا. من فضلكم ادفاء هواتفكم النقالة ولو وضعها في المود سايلنت، وأيضا تقديم نفسكم والوسيلة الإعلامية قبل طرح السؤال. Please put your mobile phone on Viber or on silent, and please present yourself and your media before asking your question. Coach, first question. What do you think about your tomorrow's game for between CRB? Okay. كيف تشوف المباراة غدا إن شاء الله بين فريق شباب الوزداد وفريق الأهلي المصري؟ ونفس السؤال راح يكون الكابتن رامي. Ja, ich denke, dass wir morgen ein schwieriges Spiel vor uns haben, weil wir ja auch gesehen haben beim Hinspiel, dass Luisat ein sehr starker Gegner ist, die uns auch unser Spiel schwierig gemacht haben in Ägypten. Und ich denke, dass morgen im Heimspiel, wenn ich gehe mal davon aus, dass das Stadion voll sein wird, dass da eine große Stimmung herrschen wird, und dementsprechend müssen wir sehr konzentriert sein, und ja, wir wollen natürlich versuchen, auch drei Punkte mitzunehmen, muss uns aber bewusst sein, dass uns eine harte Gegenwehr bevorsteht. نعلم جيدا انها ستكون مباراة صعبة علينا جدا بكرة ان شاء الله، وده لان احنا امام منافس صعب، منافس شرس، منافس قوي، شباب بوليسداد. وده شفناه في الماتش الاول في القاهرة ازاي ان هم كانوا منافس قوي، ان هم صعبوا علينا المباراة الاولى، وعشان كده احنا عارفين ان بكرة هيبقى امامنا ماتش صعب، وعارفين ان الجمهور هيبقى حاضر بقوة، تبقى اجواء حماسية، اجواء صعبة، وعشان كده لازم نكون في قمة التركيز بكرة ان شاء الله. هنحاول ان احنا نرجع بالثلاث نقاط، ده املنا، عارفين ان المهمة قدامنا صعبة، لكن ده دايما قدر النادي الاهلي ان هو دايما بيحاول يحصل على الثلاث نقاط، وده اللي هنحاول نعمله بكرة رغم صعوبة المباراة وصعوبة المنافس. طبعا المباراة بكرة هتبقى مباراة صعبة زي ما الكوتش قال. بنحاول نعمل التعليمات اللي هو بيديها لنا في الملعب، بنحاول ننفذ التكتيك اللي احنا بنعمله في الملعب، بحيث ان احنا نخرج بالثلاث نقاط اللي احنا محتاجينهم، لان المجموعه بقت شبه النقط زي بعض، فاحنا محتاجين ان احنا المباراه بكره زي ما بيقولوا كده عنق زجاجه. فالتركيز بكره، وفريق شباب بوليسداد فريق قوي ومنافسه قويه بكره ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صحفي ايمن محي الدين، قناه باك براس الالكترونيه. مباراة الغد ستكون مباراة صعبة على كلا الفريقين، خاصة من الناحية البدنية. سؤال المدرب، يعني كيف سيتعامل مع الجانب البدني، خاصة أنه تقريبا كل لاعبي الأهلي شاركوا في كأس أمم إفريقيا، آخرهم كان لاعب بيرسيطا قبل أسبوع من الآن. Ja, ich glaube, dass das kein Problem ist. Also wenn man ja eigentlich im Rhythmus ist, also die Spieler, die beim Afrika Cup waren, die haben ja auch gespielt, haben natürlich auch intensiv trainiert, und als sie zurückkamen, haben ihnen ein paar Tage freigegeben, und dementsprechend ja, haben wir das jetzt wieder aufgebaut, und ja, die Spiele sind natürlich dazu da, um auch einen Spielrhythmus zu bekommen. Und das, denke ich, ja, werden wir morgen zeigen, und hoffen dementsprechend, dass wir eben auch dieses Spiel gewinnen können. لا أعتقد سيكون هناك مشكلة بدنية إن شاء الله.
لعيبة المنتخبات كان بتلعب في رتم وكان بتمرن كويس مع المنتخبات لغاية فترة قريبة وده كويس بيساعد البدني بتاع اللعيبة. أما عادوا للفريق أعطناهم بعض الأيام للراحة وبدأنا أن احنا نبني على ما تم في مع المنتخب الوطني من الناحية البدنية، فالأمور إن شاء الله هتكون جيدة قدر الإمكان. أهم حاجة بالنسبة للاعب في المستوى ده في هذا المستوى من اللاعبين الحفاظ على الرتم وده موجود، واحنا اشتغلنا معاهم في الايام الماضيه وان شاء الله نرى مردود هذا بكره ان شاء الله غدا ان شاء الله. السلام عليكم، محمد قريشي من قناه نهار الجزائريه. سؤال الاول للمدرب، اكيد كوش تعرفوا ان تنقلات الاهلي المصري للجزائر دائما ما تكون صعبه ومباريات دربي عربي افريقي كبير. اخر مواجهه للاهلي المصري كانت انهزام امام نادي الجزائري في السوبر الافريقي امام اتحاد العاصمه، هل هذا معطى سيجعل من مباراة الغد أمام شباب المزداد تكتسي طابع ربما تأري نوعا ما؟ سؤال ثاني لهاني ربيعة، يعني مباراة أكيد صعبة أمام شباب بالوزداد، مجموعة متقاربة من حيث عدد النقاط، وشنو هو الهدف من هذا التنقل؟ هل هو الفوز بالدرجة الأولى وتسيير المباراة وتسيير النقاط باعتبار أن المباراة ستجرى خارج الديار؟ شكرا. Zwischen den Ahli und die algerischen Mannschaften sind immer intensiv, sind immer schwierig, sind immer ausgeglichen. Das letzte Spiel dann von den Ahli gegen eine algerische Mannschaft war in dem Supercup und Ahli hat verloren. Was sagen Sie dazu, dass die Spiele immer dann, das ist wie eine Art Derby dann zwischen Nordafrikaner, immer dann zwischen die algerischen Mannschaften und die ägyptischen Mannschaften allgemein, aber zwischen den Ahli insbesondere von den algerischen Mannschaften. Die Frage an Rami war dann auch mit dem Ziel des Spiels, also wirklich dann mit dieser ausgeglichenen Gruppe dann mit den 3 Punkten oder haben die andere Ziele dann vom Spiel machen? Das aber die Frage war. Ja, also es ist wirklich so, dass es ist mir jetzt in den 1,5 Jahren auch aufgefallen, dass, dass wie eigentlich ein Derby ist, gegen Algerien oder vielleicht auch dann Tunesien oder so spielt, dass das extrem intensiv ist. Ich glaube aber allgemein, dass die Spiele gegen Ali, wenn wir auswärts spielen, dass da jeder natürlich versuchen will, Spiele, also Punkte mitzunehmen, ob sie gewinnen wollen, ob sie vielleicht mit einem Punkt zufrieden sind. Das sind wir gewohnt hier. Und dementsprechend ist uns eben das auch bewusst, dass das morgen ein intensives Spiel wird. Aber unsere Spieler können auch mit dem Druck umgehen, sie können mit der Situation umgehen, dass es ein Auswärtsspiel ist, dass der Gegner mit den Zuschauern natürlich alles versuchen wird, die Punkte hier zu behalten. Und dementsprechend gilt es bei uns, diese Ruhe zu bewahren und einfach auch zu wissen, was wir wollen, was wir dann dementsprechend auch umsetzen müssen. أنا موجود هنا في النادي من حوالي سنة ونص وفعلا أدركت صعوبة المباريات دايما مع الأندية الجزائرية عامة أو كرة مصرية أو كرة جزائرية، بتبقى مباريات دايما ديربي سواء مع الأندية الجزائرية أو كمان الأندية التونسية أو الأندية المغربية، دايما بيبقى ماتشات فيها قوة وفيها صعوبة شديدة جدا وأجواء مختلفة، ده أنا فعلا لاحظته، وعشان كده احنا عارفين إن مباراة بكرة هتبقى مباراة صعبة، هنحاول بالإضافة لده كل الأندية اللي بتلاعب الأهلي دايما على أرضها بتبقى عايزة إنها دايما تكسب البطل وإنها بتدي أقصى ما عندها عشان تقدر إنها تحصل على نقطة أو تحصل على 3 نقاط من النادي الأهلي باسمه الكبير، فده إحنا عارفينه. إحنا عندنا لعيبة عندها خبرات كبيرة وتعرضت للأجواء دي قبل كده وعرفت تتعامل مع الضغوط بشكل قوي جدا، إنها تعرضت لمواقف صعبة كتير، وده أملنا بكرة إن اللعيبة تحتفظ بهدوءها وبتركيزها طول المباراة عشان نقدر نحصل على 3 نقاط، وده هدفنا الأساسي من مباراة بكرة إن شاء الله إن احنا نحصل على 3 نقاط. زي ما حضرتك قلت المجموعة دلوقتي بقت متقاربة في النقاط وعشان كده كل نقطة دلوقتي بقت مهمة، وبالتالي احنا بنحاول إن احنا نتعامل مع الضغوط دي ونقدر إن احنا إن شاء الله نعمل مباراة كويسة بكرة طريق باسم النادي الأهلي ونحصل على 3 نقاط بكرة بإذن الله. طبعا انت بتخش ماتش بماتش وطبعا انت بتفكر في المباراه الاول ما بتفكرش في المجموعه شكلها عامل ازاي، انت بتفكر في نفسك الاول وبتفكر في الاداء الاول
النادي الاهلي طبعا متعودين على كده من صغرنا، ان انت بتفكر في المباراه قبل ما تفكر المجموعه شكلها عامل ازاي. حتى لو كنت الاخير في المجموعه انت لازم تفكر المباراه ماتش بماتش، ما بتفكرش بنقاط ايه ولا انت الاول ولا الاخير ولا الايه، بتفكر انك تجيب المباراه بكره باذن الله ثلاث نقاط وتبدا تمشي ماتش بماتش. نفكر في الاول مباراه بكره باذن الله نعديها على خير ان شاء الله، ونبدا نفكر احنا المجموعه ماشيه ازاي، مجموعه معقده مش معقده، فماشيين ماتش بماتش ان شاء الله. سرداجي رياض قناة الحياة تي في. سؤالي الأول هو يتعلق بالغيابات التي يعاني منها نادي الأهلي، أكثر من 10 غيابات مهمة داخل الفريق ومن العناصر الأساسية أبرزهم الحارس الشناوي. كيف يتعامل الكوتش مع هذا النقص من اللعيبة في الفريق؟ هذا سؤال الأول. سؤال الثاني هو ترقية لاعب مصطفى أبو الخير اللي شفناه لاعب الرديف، وش حديث المدرب حول اللاعب هذا اللي أول مرة راح تكون لي مشاركة قارية مع فريق الأهلي؟ السؤال الثاني المدرب أيضا. Erste Frage, also zwei Fragen. Die erste Frage, was werden Sie damit umgehen, dass viele Spieler fehlen bei der aktuellen, denn es fehlen fast 10 Spieler, darunter auch Stammspieler, wie zum Beispiel der Torhüter Shenawy fehlt und andere Spieler auch, dann Stammspieler fehlen. Wie werden Sie damit umgehen? Die zweite Frage dann, Sie haben dann einen Spieler geholt, dann aus der zweiten Mannschaft, Abul Khair, Mustafa Abul Khair. Das ist sein erstes Mal, dass er dabei ist in so einem Level. Wie haben Sie ihn vorbereitet dafür? Ja, es ist so, dass wir genügend Spieler haben, die auf diesem Level spielen können. Und wir haben jetzt, oder auch in der Zeit mit mir, ich glaube, dass das vorher auch so war, dass es halt immer wieder Verletzungen gibt, dass natürlich auch durch diese Intensität der Spiele, der Wettbewerbe, dass wir nicht viel Zeit haben dazwischen, dass wir auch schauen müssen, dass wir da den einen oder anderen mal eine Pause geben, und da können die Spieler auch mit dem umgehen. Und jeder Spieler, der auf dem Platz ist bei uns, der weiß, dass er 100% geben muss, und dementsprechend liegt es dann natürlich an mir, das auszusuchen, dass es reicht. Aber grundsätzlich ist so, ein Vertrauen ist für alle, die im Kader sind, ist gleich groß. Und ich glaube, das muss auch so sein. Ich glaube, dass die Spieler das auch spüren, und dass jeder Spieler über das ganze Jahr dann Einsätze hat, auch weil es eben notwendig ist, weil wir so eine Intensität an Spielen haben. Dass das, wenn wir immer mit dem gleichen Elf spielen würden, das würde nicht gehen. عندنا الحمد لله قائمة كبيرة من اللاعبين، كل اللعيبة في النادي الأهلي أسماء كبيرة، لعيبة على مستوى متميز في القائمة بالكامل. مهما كان في غيابات فاحنا بنقدر نعوضها. الإصابات والغيابات جزء من كرة القدم، بالذات لما نكون بنلعب في هذا المستوى بكثافة ماتشات عالية جدا، بطولات مختلفة، ما عندناش أوقات كتير بين المباريات، فلازم هيحصل إصابات، لازم هيحصل غيابات. لكن أنا عندي لعيبة، عندي ثقة كاملة في كل اللعيبة، اللعيبة كلها اللي في قائمة النادي الأهلي كلها أنا عندي ثقة فيها، لأن أنا اللي اخترتها وهم حاسين بده. أنا في الكوره بتاعتي من اول ما جيت النادي الاهلي تقريبا كل اللعيبه بتشارك، كل اللعيبه بتشارك باشكال مختلفه وعدد دقائق متقاربه، لان مع ضغط المباريات ما تقدرش ان انت تلعب بتشكيل واحد بس طول الوقت، فلازم يبقى عندك ثقه في كل اللعيبه اللي عندك، وانا عندي الثقه دي في كل اللعيبه. المهم بالنسبه لي ان اللاعب لما يشارك يؤدي 100% من مستواه، وفي الاخر طبعا انا اللي بختار اللاعب، انا اللي بقيم اللاعب وانا اللي بقيم اداؤه، لكن اي لاعب بيشارك لازم يؤدي 100% معايا، وده حاصل الحمد لله. كل اللعيبة على نفس المستوى، اللعيبة متقاربة في المستوى، وبالتالي كل اللعيبة بتشارك، ما عنديش المشكلة دي، وإن شاء الله نقدر، ما عنديش الخوف على أي لاعب منهم، لأن أنا عندي ثقة في كل اللعيبة اللي معايا في قائمة الفريق، وكلهم متحضرين وكلهم جاهزين إن شاء الله. Ja, das gilt natürlich auch für die jungen Spieler. Also es ist wichtig, dass sie mal dazukommen, dass sie sehen, wie so eine Vorbereitung auch für ein Champions League Spiel ist, und dass sie von dem lernen. Und dementsprechend war jetzt auch zwei, drei Wochen mit uns dabei, hat Trainingslager mitgemacht und konnte da auch seine Qualitäten zeigen. Und dann ist für uns natürlich wichtig, wenn wir viele Verletzte haben oder Gesperrte oder solche, die nicht hundertprozentig fit sind, dass dann immer wieder mal ein junger Spieler die Möglichkeit hat, mitzukommen, da dabei zu sein. Und
je nach Situation vielleicht dann sogar auch eingesetzt wird. بالنسبة لي بالنسبة للسؤال على مصطفى أبو الخير، فمصطفى لاعب شاب من فريق الشباب، ولازم ان انت من حين لاخر ياخد الشباب فرصة ان هو يشارك، ان هو يكون موجود في هذه الاجواء، يتعلم من هذه الاجواء، يتطور عن طريق هذه الاجواء. ومصطفى شارك معنا او بيتمرن بيتدرب معنا بقاله حوالي ثلاث اسابيع دلوقتي، وكان معنا في المعسكر الاعدادي واظهر قدراته واظهر كفاءة، وبالتالي من حقه ان هو ياخد فرصة، من حقه انه يشارك، من حقه ان هو يجي يتعلم ويقترب من الاجواء دي، ويمكن كمان يشارك، ممكن يشارك في المباراة، ده حقه. وهيبقى في الفترة القادمة لما في اصابات او غيابات او لعيبة مش جاهزة، لما يكون عندي لاعب شاب واعد وعنده امكانيات ان انا يطلع ويكون يشارك في هذه الاجواء، ليه لا. السلام عليكم، ابو عبد الحفيظ، جريدة تعليم الاهداف. سؤالي للاعب، العام الماضي شفنا الاهلي المصري ضمن التاهل للدور الثاني في المباراة الاخيرة، واش هو الهدف تاعكم من هذه المباراة باش تفادوا نفس السيناريو تاع الموسم الماضي؟ هدفنا في المباراة دي طبعا زي ما قلت لك ثلاث نقاط، ده تفكيرنا الأساسي وده هدفنا الأول، إن أنت زي ما قلت لك المجموعة بقت زي ما بيقولوا كده في متقاربين في النقاط، فأنت كنادي الأهلي بتفكر في المباراة بقوة، إن أنت لازم مش مباراة بتاعت بكرة بس، أي مباراة لازم تدخلها لازم تكسبها، لأن أنت بتحاول تبعد عن فقد النقاط بطريقة سريعة، فأنت بتحاول تركز في المباراة. فهدفنا بكرة إن شاء الله مع الكوتش طبعا تعليماته اللي هيقولها لسه، إن احنا نبدأ ندخل المباراة بجدية وتركيز، وإحنا عارفين قوة بلوزيدات وفريق قوي أظهرها عندنا في القاهرة، يعني ماتش تعادلنا 0-0، فمحتاجين إن احنا المباراة دي تبقى في ند أقوى وفي بالنسبة لنا تركيز أقوى من المباراة اللي كانت في القاهرة إن شاء الله. السلام عليكم كوتش. السلام عليكم كوتش ودار صاحب انتر نيوز. تكلمنا كثير في الندوة على الغيابات، خاصة الركائز محمد الشناوي، بيرسي طاو، كذلك أليو ديانغ، وتكلمنا أيضا على المستوى البدني. في ظل كل هذه المعطيات، الهدف مباراة يوم غد، هل التعادل سيعتبر نتيجة إيجابية بالنسبة للنادي الأهلي غدا إن شاء الله؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني يخص لاعب جزائري قندوسي المعار إلى نادي سيراميكا كليوباترا، هل يتابع الكوتش كولر وضعية هذا اللاعب؟ شكرا. und Aludian, wir sehen jetzt auch, wenn man das in Betracht nimmt, wäre dann morgen ein Unentschieden dann auch ein gutes Ergebnis dann für Ali, dann wenn er morgen Unentschieden spielt, dann wenn man die fehlende Spiele betrachtet. Das ist die erste Frage. Zweite Frage dann über den amerikanischen Spieler, Kandus, der spielt jetzt weiß. Verfolgen Sie den Spieler? Wissen Sie, was er dort macht? Und beobachten Sie ihn? Also grundsätzlich ist so, dass wir eigentlich immer ins Spiel gehen, dass wir das Spiel gewinnen wollen. Und wenn dann schlussendlich ein Unentschieden dabei rausschaut, wenn wir nicht gewinnen können, dann nehmen wir dieses Unentschieden. Aber grundsätzlich ist es so, dass ich meine Teams so einstelle, dass wir alles dafür tun, damit wir drei Punkte mitnehmen können. Ob das zu Hause ist oder ob es auswärts ist, spielt keine Rolle. Das gibt es auch Lenny, ich bin der Ahli und معايا دايما كل مباراة بنخشها عشان نكسب. المكسب والفوز هو الهدف الاول للنادي الاهلي في اي مباراه، سواء المباراه على ارضنا او بره ارضنا في خارج الديار، لازم اي الفكره الاولى هي فكره المكسب. اتعادلنا لازم نتقبل ده كجزء من كره القدم، لكن معايا انا بحضر فرقتي في كل مباراه ان انا لازم افوز باي مباراه ايا كانت المنافس وايا كان المكان اللي بنلعب فيه. كندوسي verfolgen wir natürlich, er hat ja auch schon gegen uns gespielt, hat ein schönes Tor gemacht und schießt aktuell viele Tore und klar ist ein nach wie vor ein Spieler von uns und wir verfolgen ihn und unser Ziel war, dass er mehr Rhythmus hat, dass er mehr zum Spielen kommt und das ist jetzt bei Ceramica ist das der Fall und dementsprechend ja, haben wir ihn verfolgt und wir werden ihn noch weiter verfolgen bis Ende Saison und dann auch eine Entscheidung treffen.
طبعا بالنسبه للقندوسي هو لاعب كبير، لاعب مميز، واحنا هو لعب حتى ضدنا واحرز ضد النادي الاهلي هدف رائع جدا مع سيراميكا، فاحنا طبعا بنتابع القندوسي وهو بيحرز اهداف كتير وعامل اداء رائع جدا مع سيراميكا، وده كان هدفنا، هدفنا انه كان يخرج عشان يشارك بشكل منتظم اكتر عشان خاطر يحصل على رتم اكتر، عشان هو في النهايه لاعب للنادي الاهلي، عشان ان شاء الله في اخر الموسم نقدر وهنتابع القندوسي حتى نهايه الموسم عشان ناخد قرار في اخر الموسم، لكن هو بيقدم اداء رائع وهو ده اللي احنا واثقين فيه، وعشان كده احنا من الاول تعاقدنا مع القندوسي عشان عارفين كم هو لاعب رائع. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فاتح بن حمو، موقع شباب برس الاخباري. المعروف عن النادي الاهلي انه نادي يبادر الى الهجوم دائما ويحاول ان يجعل المباراه في صالحه، وهذا ما اشار اليه المدرب منذ قليل وكذلك اللاعب ربيعه، لكن مباراه غدا هل المدرب سيجعلها مباراه مفتوحه ام انه سيسير فترات معينه ثم بعد ذلك يحاول مباغته الفريق فريق بالوزداد؟ هذا هو السؤال تاعي. الاهلي اذا في بكان بس هي اوفنسيف شويه بس هي انه اوفنسيف جيت بس هي ما اتاكيت بس هم دي بيستيتيك بس يزيد dann ist zu gewinnen das gleiche hat auch dann Rami auch bestätigt haben sie auch das morgen vor dann ein offensives spiel zu spielen offensives spiel zu spielen oder haben sie vor das spiel so zu verteilen dann für eine bestimmte zeit defensiv und dann vielleicht am ende dann offensiver zu sein? Ich glaube, dass das noch eine Überraschung sein soll, dass ich ihm jetzt nicht schon alles mitteile, wie wir spielen werden. Und wir können ja vielleicht unter vier Augen, dann können wir das dann besprechen außerhalb und so können wir ein bisschen tratschen. بالنسبة لطريقة اللعب لازم تكون مفاجأة للخصم، لكن في النهاية ممكن أنا وحضرتك نتكلم لوحدنا وأقول لك طريقة اللعب كده في السر، بس ما تقولش لحد، هتبقى بيني وبين حضرتك بس. Danke, Coach. Yeah, thank you. Thank you. Shukran. Shukran.